وين تخليك تروح عند خادم، لكن انت ما تستحي. هو تصدق كذي؟ لا، اليوم ان شاء الله بالكوفي بلتقى وياك ان شاء الله بالكوفي. مؤمل. يلا. مؤمل. مؤمل. ابوي. ابوي، قوم اشتغل. انا اشتغلت عماله وتعبت عليك وربيتك وما عندي احد يعيني غير انت تعيني. يا ابوي، انا بالنسبة لي لا اشتغل ولا هاي. انت تعرف انا امي معودتني على القعده، الله يرحمها، فمن سابع المستحيلات اشتغل. انت تشتغل عماله، وين ما تشتغل تشتغل، انا ما لي علاقة بهذا الموضوع كله. دبر امورك يا ابو رحمه، الوالد قلت يمكن اطلع للشغل، ما لي علاقة انا بعد. ابوي، تقبل ابيع مي بالشارع والعالم تعاير بيك؟ والله ابوي، تبيع مي، ايش تريد تشتغل اشتغل، روح اشتغل. انا بالنسبة لي ما اشتغل انا. ابوي، انا راح اروح ابيع مي بالشارع، هاي مجازات تعب بيك. بدي اروح، روح بيع مي، واذا ما بعت مي يبقى تعيك على كذا اشتغل بالشارع. روح اشتغل، روح. تريد انا اشتغل؟ شنو تجيبني وتريدني اظل اصرف عليك؟ روح. هو هذا ابني يقول لي روح بيع مي بالشارع. حرامات تعب بيك، حرامات. خل اخابر على مؤمل، اشوف ابوه شلون يشتغل. شلت هذا كثير. الو. الو، مؤمل حبيبي، ما تقدر تمر لي؟ لا والله ما اقدر اجي، تعبان ما بي حيل. عندي مفاجأة لك. مفاجأة؟ شنو المفاجأة؟ هي كلش حلوة. دي يلا يسمع حجيك، يلا. تعال تعال، يلا بسرعة تعال، تاني قلبي، تعال يلا حبيبي. يلا يلا. شو يريد هذا هسه؟ خليني اقوم اشوف ايش يريد. مؤمل حبيبي، هاي المفاجأة. ابوي. مؤمل. ولك صدق عيب عليك، لك ابويا تخليك تروح عند خادم، لكن انت ما تستحي. بعد اعرف اقول تعرفني، امشي ابويا. امشي ابوي، امشي تشتغل خادم يا هذا، امشي امشي. يابا، هذا الراشد اللي اكلته الا ندمك علي. هاي الشغلة خليها على مؤمل، راح اورطه بيها. هسه راح ابلغ عليه وراح اوديه ورا الشمس. مؤمل تضرب الراشدي، انا اعلمك. خل اخاف مكافحة. الو، مكافحة؟ عند واحد ابلغ عليه.